اهلا بكم في حلقه جديده من جو شو. كل سنه وانتم طيبين ويعود علينا وعليكم الايام بالخير يا رب، وعيد اضحى سعيد. يا عيد اضحى، عيد الاضحى بالنسبه لي ارجع كده من الصلاه، اقعد مع العيله، نفطر ونتجمع كلنا قدام التلفزيون عشان نتفرج على فيديوهات عجول هربان. ايوه يا عمرو يا حلاق. المشكله بقى بفتح اتفرج السنه دي لقيت الفيديوهات قلت. لا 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 لا، ايه اللي حصل يا جدعان؟ اتاري الناس هي اللي بقت بتهرب من العجول عشان ما تتنطحش من اسعارها. عشان كده انا كمان الحلقه ديت ههرب من موضوع اللحم، مش هتكلم عن اي حاجه تخصها لا من قريب ولا من بعيد. الفقره دي هتبقى فقره خفيفه بمناسبه عيد الاضحى، وهحتفل معاكم في العيد بوجبه كده شعريه دسمه. هنسمع يا جماعه قصيده رومانسيه. لو في موسيقى رومانسيه يا ريت يا جماعه. يا حمدي اديني منى امور. اذكريني وكل سنه وانت طيبه وجديده وربنا يديك الصحه. اذكريني في الشفشه في بيت كلاوي. يا لهوي. اذكريني جوه مذبح او عكاوي. ايوه. اذكريني والسمين ممكن تداوي اي جرح في بطن معزه وانت عارفه ان قلبي لسه غاوي. رائع. اذكريني في عيد ضحيه اوعي تنسي مره تانيه انك انت برضه ليا. اذكريني والجاموس لو مره ينطق. الله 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 الله. والنبي حد يجيب مناديل يا جماعه. لا خلاص دي بس المود بس. الموت. حقيقي قصيده ولدن، قصيده ولدن فعلا. بس معلش يعني يا فنان، انت بجد بتعيط حزن ولا بصل؟ اصل الصراحه القصيده دي ما كانتش محتاجه موسيقى يا غيطي، اعتقد كانت محتاجه حبهان. والنبي حد يجيب مناديل. يا عم هات له منديل طرب يمسح بقه من القصيده الملبسه ديت. لا فنان ارجوك استنى، ده انت تسلم الريشه اللي كتبت بيها الكلام ده. لا مش الريشه دي، قصدي الريشه دي. ده زمان الغيطي دلوقتي غيران منه وقاعد في البيت يكتب اذكريني اذكريني كل ما تدق الهون، اذكريني في المنبار والدهون. الله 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 الله. بس انا يعني واضح ان الشاعر خدعنا كلنا، كنا جايين نسمع وجبه شعريه دسمه. لان الرز بالشعريه ده المتنبي لو سمع منك قصيده اذكريني هيعمل واحده شنقيني. الصراحه يعني يا فنان الحسنه الوحيده في القصيده انك استخدمت الاستعاره المشويه، غير كده بقى القصيده محتاجه تتوزن. لا مش بقافيه، بالطحينه. انا عارف يا فنان ان ده يعني شعر حلمنتيشي وان ده شعر ساخر وكده، بس واضح ان القصيده جابت للغيط حموضه. يا لهوي. انا غلطان يا جدعان؟ احنا في ايه؟ في العيد. إيه اللي يخرجني بره اطار اللحمه؟ العيد الكبير يعني لحمه. لا بقول لكم ايه بقى، عايزين حد متخصص كده يقول لنا ازاي ناكل لحمه كويس في العيد ده. انا هحكي لكم عن تجربتي في اليابان. يا بنتي كده هم عايشين حياه صحيه، ما بياكلوش الا سمك ورز مسلوق ولحمه يا جماعه اسمها واجو، اللي هي اغلى انواع اللحمه في العالم. طعمه فظيع وغالي جدا جدا. ليه بقى؟ بيقعدوا بقى شهور يجيبوا البقره ويقعدوا يشغلوا لها مزيكا. بجد والله العظيم يا جماعه بتكلم بجد. يشغلوا لها ميوزك ويعملوا لها مساج. الساده الجزارين بقى يسمعوني، اعملوا واجو بيف. الناس اللي عندها في الريف واللي عندها في الاماكن بتاعتها بيربوا واللي عندهم بقر ما يعملوا كده ويجربوا ويشوفوا. نعمل احنا واجو بيف ده. قولوا لهم والله يا استاذه بسمه، احسن الواحد بقى بياكل لحمه عجيبه قوي. قول لهم فعلا شغلوا موسيقى، ده احلى بيت كلاوي هتاكله لما تسمع العجل بيتهوفن. لا عايز تاكل مخاصي حلوه؟ فرج العجل على احمد موسى بقى، هتاكل شويه مخاصي يا لهوي. والله العظيم من كل الله يا كسرين. ما انتوا لو بتشغلوا للعجول اغنيه دايب في هواك كان زمان اللحمه بتنزل دايبه. ده اللي بتنزل كده تشد مننا. بتسمعوه ايه؟ بتسمعوه العجل ايه؟ عنبه؟